اليوم بسيد الكريم. والله هالدموع غالية وعزيزة كثير علينا. ربي يحفظك سيدي الكريم. أعطينا تحية. الشيخية غريسي محمد. أعطونا تحية مرة أخرى. والله أنتم فرحانين وإحنا فرحانين، وممكن إحنا اللي رانا فرحانين أكثر منكم، لأنه حاسين بكم وفي يوم كما هذا وهذاك الإعلام راه يرفرف. فأعطونا تحية أخرى على العالم الجزائري، وتحية الجزائر ورجال الجزائر. يا سلام على الجزائر ويا سلام على إن شاء الله لا دموع الفرح.